السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة ساينس ببساطة مع ميس سارة. النهاردة حبايبي إن شاء الله بإذن الله هنتكلم مع بريب 1 أولى إعدادي. خدنا بارت 1 من ليسون 1. يا رب تكونوا شفتوا الفيديو وذاكرتوه، وسهل جدا وبسيط. تابعوا بس أول بأول، شوفوا الفيديو مرة واتنين وتلاتة وحلوا اكسرسايز مع الكتاب اللي معاك بقى. بتحل من المعاصر، بتحل من أيا كان من ايه، حلوا اي حاجه تقف معاك ابعتلي على طول في الكومنتس. بفرح جدا بالكومنتس بتاعتكم وبرد عليها باهتمام. يلا بينا كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدا كده. احنا كنا اتكلمنا في بارت 1 انه في حاجه اسمها نيوكليوس، ودي بتكون في السنتر بتاع الاتوم، في نص الاتوم. بيلف حوالينها tiny particles، يعني اجزاء صغيره جدا بتكون negative charged، يعني شحنتها سالبة، اسمها electrons. طيب بتلف كده، يعني كل واحد بيمشي في اي مكان كده؟ لا. بصوا كده الصورة اللي قدامكم دي، شايفين النقط المتلونة اورنج وجرين دي؟ شايفين بتلف في دواير كده، في خطوط، صح؟ الخطوط دي اسمها energy levels، مستويات الطاقة. طيب هي ليه اسمها energy levels او مستويات الطاقة؟ هي اسمها كده لان كل ليفل بيكون ليه طاقة معينة، يعني ما يقدرش يشيل غير عدد معين من الالكترونز. خلاص، يعني مثلا هسهلها عليك جدا، لو انت جبت طفل لسه في تانية ابتدائي، هل هيقدر يشيل زيك انت اللي في اولى اعدادي؟ لا طبعا، انت طاقتك اعلى مش كده، فتقدر تشيل اكتر. بالظبط كده الانرجي ليفلز، كل انرجي ليفل بيكون ليه طاقة، بيقدر يشيل عدد معين من الالكترونز. طيب لما انا اجي اعرفها واقول لك what are the energy levels، ايه هي الانرجي ليفلز دي؟ هتقولي imaginary regions، يعني هي مناطق او اماكن خيالية. يعني انا لو جيت بصيت على الاتوم مش هلاقي فعلا في خطوط كده، لا ده تخيل خيالي، احنا اللي تخيلناه كعلماء. بس تخيلناه تبع نظريات وابحاث وحاجات كتير يعني. طيب around the nucleus، يعني هي بتكون حوالين النيوكليس. where the electrons move، بيتحرك فيها الالكترونز according to their energy، على حسب الانرجي بتاعتهم. اوكي، انا عايزه اقول لكم على حاجه. اتقل ذره اكتشفناها لحد دلوقتي ما فيهاش اكتر من 7 energy level، يعني هم عدد الانرجي ليفلز كام في اتقل الذرات؟ 7. طب هل معنى كده ان كل الاتومز لازم يكون فيها 7؟ لا، في اتومز فيها 2، في اتومز فيها 1 energy level، في اتومز فيها 3. المهم ان هم مش اكتر من 7 energy level، مش اكتر من 7 مستويات طاقة. طب احنا سميناهم ايه؟ سميناهم K L M N O P Q، اللي هما الالفابت من اول الكي لحد الكيو. طيب انا هقول لكم معلومه ليكم، هي مش عليكم بس عشان تبقوا فاهمين. ليه يا ميس هما بدأوا من الكي؟ يعني ليه ما بدأوش من حرف الاي؟ هقول لكم. هما اختاروا حروف في نص الالفابت ليه؟ علشان هم قالوا انه ممكن بعدين يكتشفوا ان في مستويات طاقة قبل الكي، او يكتشفوا ان في مستويات طاقة بعد الكيو. فلو هم اكتشفوا بعدين العلماء ان في حاجة قبل الكي، فهم معاهم مساحة بقى من الاي لحد الكي براحتهم. طب لو اكتشفوا ان في اتومز فيها مستويات اكتر من الكيو بعد الكيو، فمعاهم بقى من اول الكيو لحد الزي براحتهم برضو. دي معلومة ليك، يعني مش حاجة عليك، بس عشان تبقى فاهم اشمعنى من حرف الكي. طيب اوكي، دلوقتي يا ميس انا عايز اعرف كل مستوى طاقة بيشيل كام الكترون. انا قلت لكم ان كل انرجي ليفل ليه طاقة معينة، ما يقدرش يشيل غير عدد معين من الالكترونز. الموضوع دوت متقسم لحاجتين، theoretical والactually. theoretical يعني نظريا، يعني انا لو بتكلم عن الموضوع نظريا، احنا لما بنفترض حاجة نظريا بنيجي ساعات نجربها في المعمل او نشوفها على حسب الاكسبيرمنتس او على حسب الحقيقة، بنلاقي انه لا، الكلام ده مش ما ينطبقش على الحقيقة. طيب theoretical قالك ايه؟ قالك ان هي ماشية بقانون.
طيب بصوا يا حبايبي، دلوقتي انا هعمل configuration للاو. الاو بتاع الاتوميك نمبر بتاعه 8. تعالوا نشوفوا كده هنعملها ازاي. هنبدأ نرسم كده، نعمل كي. ده الكي خلاص، هياخد 2 صح. طيب يتبقى كام من ال8؟ يتبقى 6. ال احنا كنا متفقين ان ال ممكن يشيل لحد 8، يعني يقدر يشيل ال6 ولا لا؟ يقدر يشيل ال6 فيبقى 2 6 8. طيب تعالوا نعمل حاجة تانية مثلا. تعالوا نعمل ال A L 13. ها يبقى ايه؟ يلا مين الشطورين يعملوها؟ 2. برافو، الكي بيشيل 2. طب ال L بيشيل 8. طب يتبقى كام من ال13؟ يتبقى 3. معلش على الكتابة كده، بس انتوا طبعا متحكمين اكتر معاكم السكيتش بتاعكم وقاعدين بتذاكروا بقى. اقعدوا بقى هاتوا elements بقى واقعدوا اعملوا. ماشي؟ طيب ماشي. تعالوا مثلا ناخد الكربون. الكربون كام؟ 6. يلا نعمله configuration. ها برافو، 2. خدنا من ال6 2، بقى كام؟ 4. اللي يعرف يشيل 4 بيعرف طبعا عادي، ما هو بيشيل لحد 8، فاقل من 8 تمام. اوكي برافو عليكم شاطرين. طيب ناخد مين كمان؟ كل دي examples، انت بقى هتقعد تتعرض ل examples كتير يعني. خلاص طيب مثلا، طيب احنا بنستخدم الرمز دايما بتاع الاليمنت. يعني انا مثلا دلوقتي عايزه ادرس الصوديوم مثلا، او عايزه ادرس الكلور، فمش بكتب اسمه كله، انا بكتب الرمز بتاعه. طب الرمز ده عادي يعني اي رمز اي حد عايز يعمل اي حاجه؟ لا، الرمز ده احنا متفقين عليه في العالم كله، بنستخدم له اللغه اللاتينيه، اللاتين نيم، الاسم اللاتيني بتاعه. ليه؟ عشان يبقى دراسته اسهل. يعني مثلا لو عالم من فرنسا اكتشف حاجة او اكتشف element، فهو هيديله تسمية معينة كلنا متفقين عليها. فالعالم اللي من فرنسا ده لما يجي ينشر ابحاثه، فاي حد اي عالم تاني من اي مكان هيكون عارف هو بيقول ايه. خلاص عشان كده بيستخدموا دايما اللغة الام بتاعتهم اللي هي اللاتين لانجوج يعني. طيب يبقى احنا بنستخدم اللاتين نيم، الاسم اللاتيني بتاع الاليمنت. طب بنكتبه ازاي برضو يا ميس؟ انا خدت بالي انك ساعات بتكتبي كابيتال ساعات سمول. بصوا يا حبايبي، اول لتر دايما اول حرف بيكون كابيتال، لو في حرف تاني بيكون سمول. معنى كده يا ميس ان ممكن يكون مفيش حرف تاني، ممكن يكون حرف واحد بس. طب ليه او امتى بيستخدموا حرف واحد وامتى بيستخدموا حرفين؟ بصوا حبايبي، دلوقتي مثلا لما اجي اقول الاليمنت بتاع الكلور والاليمنت بتاع الكربون، الاتنين بيبدأوا بحرف السي صح؟ فانا لو كتبت سي وسي انا مش هفهم حاجه. فعملنا ايه؟ ادينا الكربون الرمز بتاع السي، وادينا الكلور رمز السي ال. فعشان كده ساعات بناخد حرفين، السي كابيتال والال سمول. تمام. طيب دي بقى حبة elements كده مطلوب منك ان انت تحفظه، الاسم بتاعه والرمز بتاعه. خلاص، يعني مثلا الهيدروجين هتلاقي الرمز بتاعه H. تمام. لو جيت بصيت على الهيليوم هتلاقيه HE. لو جيت بصيت على البوتاسيوم هتلاقيه K. الكربون هتلاقيه C. الصوديوم هتلاقيه Na. اشمعنى بقى يا ميس؟ ثواني، احنا اتفقنا انه الاسم الرمز بيكون من الاسم، بس انا قلتلك على حسب اللغة اللاتينية، والصوديوم باللغة اللاتينية ما اسمه الصوديوم، خلاص اسمه ناتريوم، عشان كده هو رمزه Na. طيب الجولد مثلا EU، ما خلاص اتفقنا بقى انه ده الاسم الانجليش اللاتيني، احنا بناخد على حسب الاسم اللاتيني. السلفر اس، خلاص السلفر اللي هو الكبريت. وهكذا بقى، انت بقى تقعد تحفظ، تاخد مثلا كل يوم كده حبة elements تحفظهم بالرمز بتاعهم، عشان ده بيسهل عليك بعد كده المذاكرة، وانت مطالب بيهم يعني واحدة واحدة كده وبالراحة، ولسه قدامك الترم طويل. ما ترقمش على نفسك، ما تقولش بعدين احفظهم قبل الامتحان، لا، انت لو ما حفظتش دول من دلوقتي، فانت وانت بتذاكر بعد كده ان احنا ناخد بقى الكيميكال رياكشنز، التفاعلات الكيميائيه وكل ده، فانت ده مش هتعرف تعمله وانت مش حافظ الرموز. انت لازم تحفظ الرموز بتاعه الاليمنتس عشان تعرف تذاكر بقيه الليسونز اللي جايه.
ما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك شير سبسكرايب. لو ما فهمتوش اي حاجه اكتبوا لي في الكومنت. لو حليتوا حابين لي ان انا اصحح لكم اللي انتوا حليتوه ابعتوا لي. انا بفرح جدا بالكومنتس بتاعتكم، بعرف ان انتوا بتذاكروا بجد، ببقى فخوره بيكم جدا. مع السلامه يا حبايبي، باي باي.